إخوان سلام الله عليكم، أهلا ومرحبا بكم في قناتكم بينيفيتس. إن شاء الله اليوم غادي نهضرو في هاد الفيديو الخفيف على واحد لي زوفر دومبلوا اللي كاينين دابا في كندا. مبقاش ليهم الوقت بزاف، دونك الناس اللي غادي يشوفوا لا فيديو هما الناس اللي زعما في لاشين ولا في لاباج فيسبوك ديال اللي بسميت لاشين. دونك هما الناس اللي غادي يشوفوا جو بونس اللي غادي يشوفوا لوفخ بالزربه، حيت لي زوفر مابقاش فيهم بزاف اليوم 29. دونك ديرني ديالي هو لو دو، دونك مابقاش بزاف الوقت. يعني اللي غادي يشوفوا الفيديو زعما في اللحظه ديالو، يعني اللحظه اللي غنحط فيها الفيديو، دونك غادي يكون عندهم لا بوسيبيليتي انهم يبوستوليو على هاد لي زوفر دومبلوا. يعني اي واحد مثلا شافهم من بعد هاد الوقت، يعني غيلقى لا دات تسالات، ممكن انه يشترك في لاشين او لا في لاباج فيسبوك. ديك الساعه غادي تكون عنده لا بوسيبيليتي انه يبقى يشوف مثلا لي زوفر دومبلوا اللي تيكونوا كيتحطوا بالزربه. دونك كيف قلنا كاينين دي زوفر دومبلوا اللي دايرهم لانابيك، حطاهم لانابيك بالنسبه لكندا. هاد لي زوفر دومبلوا كيف ما غنجيو ندخلوا لهم هنايا كيف ما كتشوفوا. بون كاين عندنا كندا، عندنا 5، عندنا 5. دونك تحطوا في لو 27 جونفيي، و لا فان ديال لا دات ديالهم هي لو 2 فيفري. دونك ما بقاش وقت بزاف. بالنسبه لي دومين اللي كاينين، بالنسبه للطابيسري و اوبيراتور دي ماشين ا طرافاي لو بوا، يعني بالنسبه لدوك لي روبوت ديال الخشب. بالنسبه عاوتاني لداكشي ديال التكستيل، صواف، تريكوتاج، المهم داكشي الناس ديال التكستيل راه تا هما مطلوبين، يعني كاين دي زوفر دومبلوا خاصين بهم. بالنسبه لامينويزغي يعني النجاره، الناس ديال النجاره طالبينهم. وكيف قلنا بالنسبه للناس ديال التكستيل يعني لي زوبيراتور دو ماشين ا كودر. بالنسبه يعني دوك ماكن ديال الخياطه، هادو هما تقريبا الناس اللي مطلوبين. بالنسبه لهاد لي زوفر ما تيكونوش بزاف، يعني الناس اللي عندهم اكسبيريونس في الدومين غندخلوا لي ديتاي وغنهضروا فيهم. بالنسبه للناس اللي عندهم خبره في هاد المجالات او لا الدومين ديالهم يحاولوا ما يراطيوش هاد الفرصه، لانها صراحه زوينه بزاف وما تيكونوش بزاف هاد لي زوفر بزاف. ما كانش الدومين ديالك حاول تبارطاجي الفيديو ولا دير لو لايك، غادي تبروبوزا للناس اخرين بوسيبلي ينفعهم. دونك ما حيت ما كاينش الوقت بزاف، دونك يعني اي واحد تعرف شي واحد ممكن يوصلوا لانفو. بالنسبه لي زوفر كيف قلنا غادي ندخلوا للاول، مثلا كتدخلوا نحلو الثاني تا هو نحلوهم كاملين ونشوفوا واحد بواحد. المهم اون جينيرال تقريبا نفس المعلومات فيهم كاملين. كيف قلنا بالنسبه للبروفانس اللي طالبين فيها تقريبا راه كلهم في كيباك بالنسبه للناس اللي كيهضروا فرونسي. دونك حنا ما عندناش بالنسبه للمغاربه راه ما عندناش مشكل باللغه الفرنسيه. والناس اللي في دول اخرى راه كاينين دي زوف اخرين غادي نقولهم مورا هادو ان شاء الله، هادو خاصين بالنسبه غير للمغاربه. كيف قلنا في كيباك في مونريال. فوالا هنايا دي زونتربريز دو كيباك ريشيرشون، فوالا المهم لي ديتاي ماشي مشكل. اللي كيهمنا لو نومبر شحال طالبين. بالنسبه لهاد لوفر هذا طالبين فيه 7 ديال الناس. بالنسبه للساعات ديال العمل كاين من 40 حتى 60 ساعه باغ سيمين. الصالير هو 14.85 دولار للساعه، وهنا تيكونوا زايدين مثلا بخيم نص دولار للساعه بالليل، هيا الا خدمتي بالليل. دونك هنايا شنو يعني بالنسبه للميتي، يعني الخدمه شنو لي طاش اللي مطلوبين منك انك ديرهم. كيف قلنا بالنسبه شنو طالبين، شنو زعما المؤهلات اللي خصهم يكونوا عندك باش تقدر تقدم. كيف كتشوفوا هنايا دي بلون دو كاليفيكاسيون بروفيسيونيل، يعني على الاقل يكون فيه سنه، فهمتيني. وايضا هنايا 3 سنين ديال الاكسبيريونس جوستيفيي، يعني خصك تكون عندك واحد 3 سنوات من الخبره وتحاول تاكد عليهم. غالبا هما كيطلبوا لا سي ان اس اس، يعني كتكون عندك لا سي ان اس اس هكا كتاكد الخبره ديالك. بالنسبه للغه الفرنسيه شنو طالبين؟ بالنسبه للغه الفرنسيه ان تكون النيفو ديالك انترميديير او لا متوسط في اللغه الفرنسيه. بالنسبه للكونطرا، الكونطرا سي دي اي يعني انديتيرميني، راه يعني حاجه مزيانه. وكيف ما كتشوفوا هنايا كيفاش غادي دير انك تقدم، غادي تقاد السي في ديالك وغادي تمونسيوني في السي في ديالك، غادي دير الايميل ديالك وبليس لي ديبلوم اللي عندك، وغتمشي
تحطهم في لاجونس ديال لانابيك اللي قريبه لك. في كل مدينه نتايا راه كاين واحد لاجونس لانابيك كتكون قريبه لك، غادي تمشي غتبوستولي، غتحط الدوسي ديالك تما افون لو دو. ها هما راه كيف كتشوفوا هنايا افون لو دو، يعني نهار 2 فيفري هو ديرنيير ديلي. المهم حاولوا انكم يعني ما بقاش وقت بزاف. اللي كيعرف شي حد في هاد الدومينات هادو ولا شي حاجه يحاول يبارطاجي المعلومه مع الناس والله يسهل على الجميع. هذا كيف قلنا لوفر الاولى. نشوفوا لي زوطخ. كاينه هنايا بالنسبه هنا بالنسبه للنجاره شحال طالبين دو بيرسون، حتى هي هما لي كونديسيون 40 ساعه باغ سيمين $18 يعني تقريبا. المهم المعلومات كامله. كيف قلنا شنو طالبين بان اللغه الفرنسيه تكون عندك جيده. ها هي كيف كتشوفوا فرونسي انترميديير افونسي، يعني خصها تكون عندك اللغه الفرنسيه مزيانه. الكونطرا كيف قلنا سي دي اي. هادو راه كلشي في كيباك كيف ما كتشوفوا راه في كيباك. حتى هي لا ميم شوز، غادي تمشي تاخد لي ديبلوم ديالك و كيف قلنا السي في ديالك تمونسيوني فيه لادريس ايميل ديالك، دير فيه لادريس ايميل وتمشي تحطو في اجونس انابيك. هذا بالنسبه للوفر الثانيه. المهم لي زوفر كاملين راه تقريبا نفس المعلومات. انا غنحط لكم لي ليان ديالهم في الديسكريبسيون ودخلوا وقراو وشوفوا داكشي اون ديتاي. هنا دي زوبيراتور ماشين ا كودر بالنسبه للماكينات ديال الخياطه. هما راه شحال طالبين 24 بوست، دونك راه كاين لو نومبر مزيان. الصالير ما بين تقريبا $14 في الساعه. كتخدم ما بين 38 ساعه حتى ل 40 ساعه في السيمانه. بالنسبه نشوفوا لا لونغ كيف كتشوفوا هنا فرونسي طالبين غود يعني افونسي، و يعني بالذكور والاناث يعني الرجال والعيالات ممكن يقدموا عليها. نشوفوا دوطخ. نشوفوا بالنسبه المهم حتى هنا طالبين ديبلوم و 3 زون ديكسبيريونس، خصها تكون عندك واحد 3 سنين ديال الخبره. وكيف قلنا حتى هي لا ميم شوز التقديم ديالها كيف قلنا في الاول. بالنسبه تقريبا كاملين عاوتاني اوبيراتور د ماشين اترافاي لو بوا، يعني بالنسبه لدوك لي روبو ديال العود حتى هما راه لا ميم شوز تقريبا نفس المعلومات مطلوبه. الفرنسي تكون لغه جيده عندك، في اللغه الفرنسيه يكون عندك ديبلوم 3 سنين ديال الخبره وتقدم بالطريقه كيف قلنا. والوفر الاخرى هي طابيسري. بالنسبه للناس ديال طابيسري طالبين 2 الناس. بالنسبه لهذا ديال البون ما شفناش شحال طالبين، حتى هما طالبين 2 بيرسون 2 الناس. المهم الانسان يحاول يقدم و تيسير من الله. هنا اللغه الفرنسيه خصها تكون عندك افونسي شويه، تكون عندك اللغه الفرنسيه مزيانه. هما كاتبين هنا المهم انترميديير متوسطه كيف قلنا. بالنسبه حتى هما ديبلوم و 3 زون ديال ليكسبيريونس 3 سنين ديال الخبره. وتقدموا ايضا الطريقه كيف قلنا كتمشي لاجونس انابيك وتحط لو دوسي ديالك. المهم كلهم افون لو دو، يعني لو دو هو ديرني ديلي. حاولوا انكم تقدموا في هاد لادات هادي. هذا بالنسبه لي زوفر بالنسبه لي هنا في المغرب. كاينين دوطخ اوفر ما غنقول لكم حتى هما دابا حتى هما مزيان. اما بالنسبه للناس اللي برا المغرب يعني كاين هاد الموقع انديد. هذا كيف ما كتشوفوا هنايا غني عن التعريف. هذا الموقع هذا فهو عالمي. هنا كيعطيك طريقه البحث، يعني المهنه اللي بغيتي انك تبحث فيها والمنطقه. مثلا انا درت هنا بالنسبه لمهنه النجاره بمونريال. يعني كيف ما كتشوفوا لي زوفر دامبلوا اللي جداد، يعني ما تزادش عليهم مده طويله. كيف ما كتشوفوا 7 ايام باش تم طرح هذا العرض هذا اليوم، يعني في الوقت الراهن 20 جوغ يعني 20 يوم. يعني كيف ما كتشوفونا فهادو عروض عمل اللي مازال جديده. كيف ما كنشوفوا من غير لي ميكانيسيين هنا طلعوا لي الكتروميكانيك، يعني صف لي الكتروميكانيك كيف ما كتشوفوا تحط هذه 3 ايام قبل. دونك كاينين بزاف ديال لي زوفر هنايا. وتبقاو تدخلوا كل اوفر. مثلا ندخل مثلا باغ اكزومبل هاد لوفر، غادي تقرا لي ديتاي ديالو كاملين شنو طالبين، وتقدر من بعد دير كونتيني بور بوستولي. كتحل كونط كيف قلنا في الموقع ومن بعد كتبوستولي. المهم اون جينيرال هذا هما لي زوفر اللي كاينين. نتمنى انهم يفيدوكم والسلام عليكم.